أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. روزہ رکھنے کی نیت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وبصوم غد نویت من شهر رمضان. وبصوم غد نويت من شهر رمضان. روزہ کھولنے کی دعا. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت.